اهلا وسهلا الكبيدات ديالي، اهلا وسهلا الغزالات. كيف دايرين؟ يا ربكم تكونوا بالف خير وبصحه وسلامه وسعادة وكاع داكشي اللي كتمناو نتوما وكل الناس عليكم. نهار جديد وفيديو جديد كله طاقة وحماس. وهذا النهار من الدي صراحة ندير واحد التخفيضات اللي هي واعرة وزوينه، وجايب شي معينات اللي هما فعلا ال qualité واعرة. بالنسبة لهاد الكاسرونات البنات داير لهم 9 اورو 99، ولكن ال qualité واعرة بزاف. هنايا جايبين هاد العروض ديال هاد الصواني اولا الصينيات اللي كيدخلوا للفران، حتى هما هي ب 9 اورو و99، فيهم بحال هكا يعني les tailles، كاينين الكبار وكاينين الصغار، كانوا منزلينهم وكاينين جوج مع بعضياتهم، يعني ينفعوك في الخبز، في الحلوة، في الحرشه، في المسمن، في اي حاجة كتدخل الفران بغيتي تدخلها الفران، يعني مسمن ديال الفران مثلا، اي حاجة بغيتيها غادي تحطها فيها ما شاء الله غادي تجي واعرة. هنا كان عندهم هاد الفيوزات، هاد الفيوزات غزالين شي حاجة حتى هما اللي top بالشكيلات والديكورات، غادي يعجبوكم خصوصا في بيت نعاس ديال الوليدات. وهنا كانوا دايرين هاد ال séchoir، هاد ال séchoir كان زوين دايرين ليه 14 اورو 99، حتى هو كان واعر. هنايا كانوا هادو البنات ديال الضو، عرفتهم اللي كيتحطوا بحال هكا حدا التلفازه، حدا طابله التلفازه مثلا، تحطهم في الكوزينة ولا تحطهم البلاصة اللي عجبك، ولكن هما حدا التلفازه كيجيو حسن وكيجيو زوينين. وكيف ما كتعرفوا دائما كنشارك معكم هاد المعنات ولا الحويجات اللي كيكونوا في الدي، الصراحة كتكون ال qualité ديالتهم زوينة وكيكون شي حاجة اللي هي واعرة. عندك حتى ليدل حتى هو كيجيب حتى هو اوفرتات وكيدير واحد العروض واعرين وكيدير تخفيضات واعرين، وغادي نشارك معكم مازال ما عرفتش في هذا الفيديو ولا الفيديو اللي من وراه واحد البيجامات وشي حوايج دايرين ليهم الربع ديال الثمن، ماشي غير نص ديال الثمن، دايرين واحد الاوفرطه ديال الجمعة البيضاء واعرة غادي تعجبكم. كيف ما قلت لكم الزوينات ديالي، كاين دوك البنوارات ديال الوليدات كيلبسوهم وليدات وبنيات، وكاين بطبيعة الحال هاد les bottes حتى هوايا تا هو ناقصين منه الثمن. هنا كانوا دايرين ليه 12 اورو، صراحة زوين وال qualité ديالته زوينة وسخون من الداخل البنات، فيه النويعات والشكيلات، صراحة ال qualité ديالته زوينة. غادي يعجبكم بزاف خصوصا في هذا البرد وهذا الشتاء، غادي ينفع لان كيسخن الرجيلات. هنا كاينين هاد البيجامات كيف ما كتشوفوا البنات، هادو بيجامات تا هما دايرين ليهم 12 اورو. وهذا البنات واحد التريكو تا هما تيتلبسوا. المهم هذه ديك البيجامه البيضاء اللي كنت وريتكم، وهاد البيجامه ال rose، ونوريكم حتى واحد التريكو تا هما ديال الخيط اولا ديال الصوف واعرين. بيجامه البنات ال qualité ديالتهم زوينة وسخان حتى همايا بحال ديال الفوطه ولا المهم ديال الفوطه. هنا قلت لكم البنات كاين هاد التريكوات كيتلبسوا بحال هكا تحت الحوايج، ولا البنات كاين اللي كيلبسوهم وكيخرجوا بهم عادي، صراحة زوينين حتى هما وغادي يعجبوكم. وهذا الصوف داك الصوف النقي. هنايا كاين هاد الصابوات البنات راكم عارفينهم، هذا الشيء هو اللي كاين الجديد، عادي كيخرجوا به هنايا كيلبسوه وكيخرجوا به normal. زوين حتى هويا والشكل ديالو زوين وفيه جميع الارقام كيف ما كتعرفوا، يعني غادي تمشيو غتلقاو ما شاء الله كاين الخير فيه. هنايا البنات هاد التريكوات ديال الصوف كاين فيهم النواع والشكال، وهذا حتى هو داك الصوف الرطب زوين بزاف بزاف بزاف، يعني رطب بزاف. يعني التريكو الابيض هذا كاين منه هاد الموف، وكاين منه ال grigio، وكاين منه بحال ال rose indien واحد ال rose بارد. تا هو دايرين عليه اوفرطا ودايرينو تا هو الثمن ديالو جد مناسب. وكاينين التقاشر ديال الفوطه تا هما البنات كانوا دايرين 3 ديال التقاشر دايرين ليهم تقريبا وقيله شي 3 اورو، يعني 2 اورو 99 3 ديال التقاشر. وكاين فيهم اللوينات والشكيلات من داكشي اللي بغيتو كامل غادي تلقاوه. وراكم عارفين في هذا البرد والشتاء راه ما كاينش غير يعني الحوايج، خاصك تقلبي على الحاجة اللي كتسخن والحاجة اللي كتدفي. بالنسبة للبنات راه قلت لكم العروض راه هما فيه لحد الان، العروض والتخفيضات في الدي لحد الان، وغتلقاو كذلك متى غنشارك معكم عروض والتخفيضات ديال ليدل حتى هما يا الهبال، لا في الماعن لا في الحوايج. وال qualité ما نقولش لكم، هاد ال mantes غزالين deux faces، يعني على deux faces، يعني زوينين. ال face من هكا على هاد اللوين كيف ما كتشوفوا البيض وداخل في داك الخطيط بالزرق، والجهة الاخرى بداك الزرق. هنا كاينه هادي في هاد اللوين الصفيفر اولا يعني ما هو صفر ما هو بيج، حتى هما يا ال qualité واعرة وزوينه. راه ملي كنقول لكم واعرة وزوينه راه عارفه اش تنقول لكم، راه شي حاجة اللي هي زوينة وغتمشيو يعني وغادي تعجبكم. وكاين عاد ثاني داك هذا الغطاء ديال الناموسيات، كاين الغطاء ديال المخدات، كانوا جايبين les ors، يعني غتلقاو بزاف ديال الحوايج. هاد الصبابط هادو حتى هما البنات بالنسبة يعني ديال الخدمة مثلا، اللي بحال هكا خدامين في هادشي ديال. المهم ديال الرجال ديال الخدمه. ال qualité ديالتهم تا هما زوينه، قادرة تيلبسوهم عادي، ولكن هذاك الاول اللي وريتكم ديال الخدمه. اما هادو سبرديلات البنات تا هما دايرين لهم الثمن مناسب بزاف. وعاد كاين هاد الفيوزات البنات طوال والقصار، طوال ومدورين، صراحة تا هما الشكل ديالهم زوين. كتحطها وسط منهم شميعه سواء ديال الضوء او الشميعه الاخرى ديال الشميعه عاديه، وكيخلي لك يعني داك الشكل، يعني كيخرج منهم داك الضوء كيبقى بحال المنقوش في الحيط، يعني كيعطي داك الضوء ديالو. كيف ما قلت لكم الكبيدات هنا غتلقاو كاع داكشي اللي خاصكم، سواء بالنسبة للحاجات ديال الحمام، الهادشي ديال الكوزينه، غتلقاو الماعن، غتلقاو الحوايج، غتلقاو الحوايج ديال التربيه، غتلقاو الحوايج ديال الدراري الصغار، غتلقاو حتى هادشي ديال ناتالي، يعني غتلقاو كلشي اللي غتبغيو تما كاين ولا لا غتقلبوا عليه غادي تلقاو. وفعلا داير عروض وتخفيضات واعرين. هاد الساعة البنات حتى هي علم زوينات، كاينه في هاد اللوين الشويبي وكاينه في داك اللون ال grigio، حتى هي الشكل ديالها علم زوينات، وبحال هكا في البيت ديال الوليدات وداك الشيء، يعني تحطي لهم ساعة حداهم خصوصا ما كانوش كيفيقوا، تحاولي انك تعوضيهم على الفياق، حتى هي راه زوينة. وكاين بطبيعة الحال هاد الصابو، صراحة البنات نصيحة لوجه الله، ما نقولش لكم زوين، هو زوين كيدفي ولكن كيدير ريحه، راكم عارفين يعني مع الماء وداك الشيء والبلاستيك وداك الثوب كيدير ريحه. نصيحتي لكم البنات هذاك اللي وريتكم بلا ما تاخذوه، هذاك الصابون اللي كيكون هذا الصابون اللي كيكون فيه بحال الفوطه لداخل، هذاك غير بلاش تاخدي الصابون ديال الميكا عادي حسن ما تاخدي هذاك الاخر اللي كتكون فيه الفوطه. هنا البنات كيف ما كتشوفوا دايرين واحد العروض، واحد الهميزات ديال الهبال. شوفوا هاد الصايه دايرين لها تقريبا يمكن شي 2 اورو، هاد الجيلو كان دايرين ليه شي 5 اورو. هاد الجيلو كاين باللوينات وب les tailles، يعني راه كاين فيه les tailles، يعني les tailles ما شاء الله كاين هاد الجاكيطه ديال الخريف، هاد الجاكيطه ديال الدخلة ديال الشتا والخرجه ديال الشتا اللي كتكوني تلبسيه بحال هكا، ملي كيكون بحال هكا الدخلة ديال الشتا كيكون شوية كيك ديال البرد، وعاوتاني في الخرجه ديال الشتا كيكون واحد شوية ديال البرد. فهادو كينفعوا بالنسبة اللي بغى ياخذهم من دابا من طبيعة الحال. والسروال ديال الجين البنات حتى هو دايرين ليه 5 اورو، كيف ما كتشوفوا هاد السراول ديال الجين حتى هما دايرين ليهم 5 اورو، الصايات 5 اورو، البيجامات 5 اورو، يعني هادشي كامل تقريبا اللي انا كنشاركو معكم غتلقاو ب 5 اورو، دايرين ليه قل من النص ديال الثمن، يعني منقصين منه ديال المعقول. كاينه هاد الصولوبيطات تا هما البنات ديال الوليدات وديال البنيات، كاينين باللوينات كيف ما كتشوفوا بحال هكا، هذا هو الشكل ديالهم، تا هما دايرين ليهم 5 اورو. صراحة رخله. وعاد كاينين شي بياسات اخرين دايرين ليهم 2 اورو ديال الحوايج، يعني داكشي اللي غادي تقلبوا عليه غادي تلقاو تما كاينيه. راه الدي البنات اللي حدا شي الدي تمشي تضرب فيه دويره، راه غتلقى التخفيضات وغتلقى بزاف ديال. بالنسبة للبنات اللي غادي يسولوني، هذا راه ماشي ليدل، هذا الدي. فكيف ما قلت لكم الكبيدات هنايا كاينين هاد الشورطات بالتيشيرت ديالهم، يعني الشورت والتيشيرت ديالو دايرين ليه 5 اورو، وال qualité زوينة، راه كنعاود ناكد لكم على التوب وال qualité شي حاجة زوينة. فكيف ما كتشوفوا كاينين هاد التيشيرتات البنات ها همايا، راني كنحاول نصور لكم كلشي يعني دقه دقه، وكنحاول نشد لكم حتى على الثمن. وعاد كاينين هاد البالغينات ودايرين السبرديلات، كاين يعني ديال الوليدات وديال البنيات والشكيلات والنويعات، يعني راه كاين هاد الشكل. وكاينين الصنيدلات ديال السماطي حتى همايا، خصوصا بالنسبة للبنات اللي باغيين يسافروا، راه هذه هي الفرصة، يعني فين الجمعة البيضاء تلقاي فيها بزاف ديال التخفيضات وتلقاي فيها بزاف ديال العروض، ومن دابا تقدري انك تبداي انك تقداي بحال هكا للسفر. شوفوا هاد السبرديله حمقاتني، ما خلاتش ليا عقل، والشكل ديالها زوين واللوين ديالها زوين، انا ما لقيتش النمرة اللي بغيت صراحة، زوينة دايرين لها حتى هي البنات 5 اورو، لا غلا على مسكين. وال qualité كيف ما كنقول لكم راه هي واعرة، انا عارفه كل مرة كنقول لكم ال qualité، ولكن فعلا ال qualité شي حاجة واعرة، يعني عند تجربه. الحاجة اللي انا مجربه راه كنقول لكم زوينة، والحاجة اللي انا جربتها وما كانش زوينة راني كنقول لكم ما زويناش. وبالنسبة لهنايا كاينين حتى البيجامات ديال البنيتات الصغار حتى همايا، والبيجامات ديال الوليدات، يعني راه كلشي هادشي اللي كتشوفوا فيها البنات ب 5 اورو، وقليله الحاجات تلقايها ب 7 اورو. وهنايا كاين هادشي ديال الصيف حتى هما دايرين فيه التخفيضات. حتى هما مطيحين فيه الثمن حتى الارض. بالنسبة للبنات اللي باغيين ياخذوا دابا دايرين لها 99 centesimi، مع اني انا واخداها من هنا وواخداها ب5 اورو من قبل، وهو دابا راه خلاوها غير ب1 اورو. هنا كاينين هاد النوع ديال التقاشر حتى هما البنات، التقاشر راه كاينين شحال من نوع ونوع، من غير دوك التقاشر ديال الفوطه اللي انا وريتكم وشاركت معكم، راه كاينين حتى واحد النوع اخر. يعني انواع بزاف اللي كاينين ديال الكبار وديال الصغار، غتلقاو التقاشر انواع والشكال، حتى هما منزلين فيهم التخفيضات. فكيف ما قلت لكم البنات، تبعوا البرومو، تبعوا البرومو، راه البرومو راه شي حاجة زوينه، راه صراحة كيخليك انك توفري وكيخليك انك بدل ما تشري pièce وحده، البرومو كيخليك تشري شحال من pièce يعني وكتوفري. يعني بدل ما انت خارجه تاخدي تقاشر وحدين مثلا ب2 اورو، كتولي انت واخده ثلاثة ديال التقاشر مثلا. يعني راه كاين عروض وتخفيضات اللي هما زوينين، يعني الواحد يمشي ويقلب ويقلب على تيساع. والبنات، لا بغيتو هذا الشيء انكم تلقاو كل شيء، هذا الشيء اللي كنشارك معكم، خاصكم تمشيو الصباح. صراحة الصباح كيكون باقا السلعة وباقا سلعه، يعني كتكون محطوطة بالليل وكتكون السلعة باقا كثيرة ومحطوطه، يعني بحال هكا غادي تلقاو كاع داكشي اللي انا كنشارك معكم وغتلقاو اكثر منه كاع. يعني راه واخا هكاك راه صعيب انني نشارك معكم كلشي. هاد الشميعات البنات حمقوني، ما خلاوش ليا العقل، والشكل ديالهم زوين، واللون اللي هما دايرين فيهم، دايرين واحد الصباغه، يعني الصباغه كتلمع، صراحة شي حاجة اللي هي زوينه، والشكل ديالهم واعر. كاين منهم الكبار وكاين منهم الصغار وكاين منهم يعني الشمع العادي اللي في اللون الابيض حتى هو، ولكن حتى هو مديكوري، حتى هو الشكل ديالو مديكوري. كيف ما كتعرفوا دابا هاد الفترة ديال Natale كيكون محطوط بزاف ديال الحوايج لانكم تقدروا تستافدوا منهم. وعاده هنا البنات كاينه عاوتاني هذه البنات كدير بحال هكا الضو، هاد الكويره هادي صراحة الشكل ديالها زوين، بحال هكا فاش كتكوني طافية الضو، سواء Natale او هذا الرمضان او لا، المهم كتشعليها بحال هكا، ولا في المناسبات ولا في الاعياد الميلاد ولا شي حاجه، يعني كتعطي داك الضو ديالها وكتضرب في الحيط، كيكون الشكل ديالها زوين بدوك النجيمات والقمر اللي فيها. وعاده البنات كاينين بطبيعة الحال الاشياء اللي كتخص Natale، راه انا.